رحمه. كيما تكون طلقتو هكاك واعله درت له هكاك واعله، حرام عليك. الناس نمله وما تلقوش يديروا. السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي، صلوا على رسول صلى الله عليه وسلم. ما طراتوش قبل ما تبدا خويا الجزائري دير لايك وتبع معايا الفيديو حتى النهايه. كما راكم سمحتوا بالحادثه تاع ولايه شلف، يعني الطفل اللي كان عنده مده هما يبحثوا عليه 4 ايام ولا 5 ايام، ومن بعد لقاوه مقتول بطريقه يعني ما نقدروش حتى نذكروها. واحد يقول لك راسه مقطوع، واحد يقول لك محروق، واحد يقول له اليد مقطوعه، كل واحد واش يهضر. وكاين اللي راهم يقولوا داروا له كيما هاك من اجل السحر، لا حول ولا قوه الا بالله. المهم مازال ما بين حتى حاجه، التحقيقات ما زالت جاريه، غادي نشوفوا شكون هو اللي قتل في الاخير، وايضا نشوفوا شنو هو السبب، وحتى كي داروا له وكي داروا قتلوا خوتنا. ان شاء الله اي جديد غادي نشاركها معكم. ربي يرحمه وربي يصبر اهل هذا المكان. في هذا الفيديو غادي تشوفوا رساله من عند الام تاعه، وايضا الاب تاعه واش غادي يتكلم، وايضا رساله من عند الجزائريين للسلطات العليا في البلاد. ما تنسوناش اللايك، عطونا رايكم تعليقات، اللي ماش مشترك يشترك ويفعل زر الجرس. اللي لقيته لا بغاه كي خرج هكا ميت، الحمد لله نشكر الله ونشكر كل الدول اللي ساهمت في العثور عليه، ونشكركم بزاف بزاف بزاف، ونشكر كل السلطات اللي جات وحوست لي على وليدي. وهذا وين طفات ديك الحرقه تاع قلبي، بصح ما نسمحش اللي دار طفل صغير هكا ملايكه صغير وحرق له قلبه كيما هكا يعني ربي يصبرها، راهي متحمله وراهي تهضر بهذه الطريقه. ربي يصبرها. هذا ما كان خوتنا، زيدوا تبعوا ودلو كيما هكا. ربي يرحمه ربي يرحمه، ديروا بالرحمه. كيما تكون طلقتو هكاك واعله درت له هكاك واعله، حرام عليك. الناس نمله وما تلقوش يديروا له هكاك وانت درت له هكاك واعله، حرام عليك حرام عليك اخويا ليا واعله واعله. حسبي الله ونعم الوكيل، وربي يعطاني الصبر من عنده، الحمد لله ونشكر الله. المهم راكم تشوفوا في الحاله تاع الام تاع الحمد لله اللي راهي صابره بهذه الطريقه. يعني ما على باليش اذا امام الكاميرا راهي تتكلم كيما هاك وراهي كاشا روحها بالسيف ولا حاجه اخرى. المهم ربي يصبرهم. هذا مكان، زيدوا تبعوا شوفوا الاب تاعها واش غادي يتكلم. اش نقولوا؟ السلام عليكم، نشكركم انتم الاولى دخلتوا معنا وتعاونوا فينا بهذا الشيء، والحمد لله لست وليدي انايا ودفنتو ورانا صابرين. الصبر من عند رب العالمين، الحمد لله يا ربي، وما نسمحوش. حسبي الله ونعم الوكيل فيه. اللي دار لوليدي كان حسبي الله، والله ما نسمح له الى يوم الدين. ونتمنى من السلطات العليا قصاص ثم القصاص. المهم راكم تسمعوا، يعني قال لك ما نسمحلاش ونتقابلوا عند ربي، يعني حتى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل. زيدوا تبعوا وسمعوا. كيما قاسوني انايا داك هذه ما تحبش زيد تقدم من قدام زيد، باسكو علاه ما كيما نقولوا حنا ما كاينش حد نمشي يخافوا من ربي. والله ما يخافوا من ربي. هذا ملايكه، الذنب تاعو شو هو؟ ملاك صغير صفحه بيضاء. حسبي الله ونعم الوكيل. اما حنايا شنو نقولوا؟ ربي ان شاء الله هو اللي طالع به، هذا ما نقولوا. ونشكركم انتم واللي عاونونا كاع السلطات من داخل الوطن وخارج الوطن. السلطات كاع يعاونونا وبارك الله فيهم. المهم راكم تشوفوا في الحاله تاعهم، هما راهم يهضروا وما راهمش هنا، ما راهمش معانا خوتنا. بالتالي باسكو الحاله اللي راهم فيها الان ما يحس بها حتى واحد، يحس بها غير اللي صرا له كيفهم ولا اكثر. هذه هي، ما يحس بالجمره غير اللي كوات خوتنا. حنا ندعو لهم باش ربي يصبرهم ان شاء الله، وهو ربي يرحمه. يعني هذا طفل بريء عاد جاي للدنيا، ما دار حتى حاجه باش ينظلم ولا ينقتل بهذه الطريقه. لا حول ولا قوه الا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. المهم رساله للسلطات، لازم تطبقوا القرار هذا تاع القصاص. يعني هادو اللي راهم يقتلوا بكل دم بارد، لازم القصاص باش توقف هذه الظاهره. باسكو الظاهره راهي غير تزيد، راهي غير رايحه وتزيد، والمواطنين راهم يخافوا على اولادهم. بالتالي لي لايك، زيدوا تبعوا تشوفوا الجزائريين واش غادي يتكلموا. ورحمة الله وبركاته. خوتنا بارطاجيو الماكسيموم هذا الفيديو. مرحبا بمشاهدينا الكرام. ميساج لوزارة العدل، ميساج لوزير العدل خاتم الأختام. كما سمعتوا اليوم كاينه حادثه، لقاو وليدنا عبد الرحمن. هذا وليدنا عبد الرحمن يسكن في ولاية شلف دائرة الشرفة. خطفوه عنده 4 ايام واليوم لقاوه مقتول. كاين شائعات اللي راهي تقول مقطوع الراس، كاين شائعات اللي راهي تقول محروق، بصح حنايا توجور نديروا على تحقيق تاع المصادر
المصالح الأمنية. سيد وزير العدل، أنا كمواطن جزائري نطلب منكم القصاص. هذه الآفة بدات تنتشر في الآونة الأخيرة، الشعب الجزائري بدا يخاف على ولادو، وعلى بالكم الكبدة كيفاش عملنا، ما كاش اللي ما عندوش الدرية واللي ما عندوش ربي يرزقه. سيد وزير العدل، من عوامل باش يتخطفوا هاد الأطفال، منهم السحرة منهم الحسايف، مي الشعب الجزائري ولا خايف على ولادو. نقصوا له لابريسيون سيد وزير العدل، القصاص مع هاد الناس. هاد الناس ما حماوش اطفالنا، هاد الناس ما رحموش اطفالنا، هاد الناس ولاو يترصدوا لاطفالنا. سيد وزير العدل، على بالي بلي لازم نكونوا واعيين، لازم ما نخلوش الاطفال يلعبوا في اماكن نائيه، بصح كاين ناس اللي راهي تترصد لنا على اولادنا. آونة الأخيرة انتشرت هذه الآفة. سيد وزير العدل، كمواطن جزائري نطلبوا القصاص. ربي يرحمك يا عبد الرحمن، وربي يصبر أهله. وعلى بالي سيد الوزير، أنت راك رجلة وراك وليد القطاع وراك جزائري وراك أب. القصاص لهاد الناس، هاد الناس لازم نشوف وجوههم، هاد الناس لازم يتبهدلوا قدام العالم. لأن الدول المتقدمة كي تكون مقارية حافلة باش ترفد ولد صغير، لو كان يدوب ليها طوموبيل ولا تخرج لها طوموبيل، السائق يروح للحبس. الدول المتقدمة تبنى بالطفل. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا كان يبدأ بالغلام. كيف تبدأ الأوطان؟ بالطفل، هو مستقبل الوطن. سيد وزير العدل، قصاص. السلام عليكم. المهم كما سمعتوا واش تكلم هذا الجزائري، وهذه رساله لوزير العدل والسلطات العليا في البلاد، لازم القصاص من التالي. يعني هادو الناس ما ولاش يرحموا، ولاو يحكموا الاطفال يقتلوهم بكل بروده، وماشي هذا الاول. يعني رانا نشوفوا بلي بزاف، وهذه الظاهره راهي غير رايحه وتزيد. نتمناو باش وزير العدل والسلطات العليا في البلاد يستجيبوا لطلب المواطنين اللي راهم خايفين على اولادهم. زيدوا تبعوا. السلام عليكم خوتنا وحبابنا كاع لي زالجيريان ل 58 ولايه. بون، جريمه القتل العمدي اللي توفى اليوم، الطفل راح عمر 5 سنوات ولا 6 سنوات ولا 7 سنوات. قتل عمدي وتنكيل الجثه، يعني فصل الراس عن الجسد، من ولايه شلف. ربي يرحمه ويوسع عليه، ورحم الله امواتنا اجمعين، واللهم ارزق الصبر والسلوان لاهله لوالديه، ان شاء الله يرزقهم الصبر. بون خوتنا، نوجهوا رساله لرئيس الجمهوريه عبد المجيد تبون، كانك رئيس، نوجهوا رساله لوزاره العدل، حقوا لنا في الملفات هادو ورجعوا لنا حكم القصاص. الاكس ادم رميا بالرصاص رجعوه لنا، ماشي طبقوه، كان مطبق قلعوه في 93 عاود رجعوه لنا. لو انه كان حكم رميا بالرصاص منفذ، هل تسقط ضحيه اليوم تاع ولاد شلف؟ طفل يروح صغير ما يغيدكش، كون جات في ولدك قاعد تحس من الداخل، كون جات في ولدك انت اللي تتفرج، ولا انت اللي كتفرجي، كي ما درتيش بارطاج، ما بارطاجيتيش هذا الفيديو، وجات في ولدك ولا جات في ولدك، قاعد تحس في قلبك، قاعد تحس من الداخل، تنظر. اما اللي بارطاجوا هذا الفيديو ان شاء الله يوصل للرؤساء ويرجعوا لنا حكم القصاص. خاش ايام العشريه السوداء عشناها، 93 94 95 96 كنا نشوفوا، ما كانوش يحكوا لنا حالة القتل العمدي، نشوفوها خطرة في العام ونصف، في العامين، في ال3 سنين، وكان حرمة الميت وحرمة أهل الميت. أما حاليا مينيموم رانا كل سيمانة نشوفوا حالتين تاع القتل العمدي، شاك سيمان 2 حالات قتل عمدي. ما عرفناه الأغنية هذه تبريها ولا ما فهمناهاش أنا هذه. تهنينا من أيام العشرية السوداء، جاتنا أيام العصابات، والمشكل في خلاصة القول هو غياب حكم القصاص رميا بالرصاص. بارطاجوا لنا هذا المقطع، ان شاء الله يوصل للرئيس الجمهوريه. تحياتنا له واحترام للرئيس الجمهوريه كانه رئيس، واحتراما وتقديرا لوزاره العدل اللي يخدموا في القانون. رجعوا لنا حكم القصاص. الناس راهي محرحره في قلوبهم. راهي تقصرتينا فتاه توفت عن طريق التنكيل تاع ولاد الميمون، انفامي كمل معاها في نهار واحد. وين رانا رايحين؟ وين رانا رايحين بهذه العقليه؟ دوله جزائريه مسلمه مستقله، اين الاسلام واين الاستقلال؟ كل سيمانه شحال قتل عمدي. وين راه الاسلام وين راه الاستقلال؟ وين راه؟
السلام عليكم. المهم كيما سمعتوا واش تكلم الاخ الجزائري، ومانيش حاب نطول عليكم في الفيديو. يعني معظم الجزائريين اللي تكلموا على هذه الحادثه تاع الطفل عبد الرحمن خوتنا تاع ولايه شلف اللي توفى ربي يرحمه خوتنا، اللي قاموا بقتله بطريقه وحشيه خوتنا، راهم يطالبوا الجزائريين الان بتنفيذ قرار القصاص. يعني لازم القصاص مع هذو الناس من التالي، ما كانش حاجه واحده اخرى غادي تحبسهم من غير قانون القصاص. يعني غادي كي يشوفوا ناس داروا هذه العمله وعاقبوهم بالقصاص قتلوهم، باينه باللي اللي غادي يفكر باش يديرها غادي يتفكر باللي اللي قبله راهم فناو معاه. يعني ما غاديش يدخل يزور السجن ويعاود يخرج، هذه المره غادي كي يديرها يفني معاه مباشره باش واحد ما يتجرأش باش يدير هذه العمله، سواء كالي دواء ولا ماشي كالي. على بالنا باللي راهم باش يروحوا يديروها، كاين اللي قلبه ميت، كاين اللي بلا ما ياكل يروح يقتل طفل عادي وتجي حاجه عاديه. حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا مكان القضيه راهي قيد التحقيق، مادامها راهي عند الدوله، مادامها عند الامن، هما اللي غادي يعرفوا شكون اللي قتل في الاخير، هما اللي غادي يعرفوا كيفاش قتلوا هذا الطفل، واش صرا له وكذا وكذا، والاسباب وكذا. يعني قضايا هادو فيهم اسباب بزاف وما نقدروش نعرفوا احنا من برا اللي داخل اعظم واخفى. يعني هما اللي غادي يتعرفوا عليه ان شاء الله، ومن بعد اي حاجه تخص هذا الموضوع نتكلموا عليها ان شاء الله في القناه، نبارطاجيها معكم باذن الله. لكن ان شاء الله توصل رساله تاعنا للسلطات العليا في البلاد، لان هاد الناس ما بغولاش يخافوا ربي وراهم يقتلوا بكل دم بارد، سيرتو الاطفال. يعني الطفل الجزائري ولا الطفله الجزائريه راهي عرضه للخطر امام هادو الوحوش البشريه. لا حول ولا قوه الا بالله. ما تنساوش تعطونا رايكم في التعليقات، ما تنساوناش لي لايك باش يطلع الفيديو، دعمونا القناه ايضا، اللي ماش مشترك اشترك فعل زر الجرس. ان شاء الله نتلاقاو في حلقه جديده. سلام. go eat, then you know I'm gon' feed him. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight.